يا خبر اسود ومنيل، وانا هقول لهم ازاي بس على الكارثه بتاعت منتخب مصر قدام منتخب جنوب افريقيا دي. منتخب مصر عنده 3 كوارث في ماتشه مع جنوب افريقيا، كل كارثه وليها علاج الا الكارثه رقم 3 دي ملهاش علاج خالص. الكارثه الاولى ان محمد حمدي باك الشمال بتاع منتخب مصر الاساسي اتصاب في اخر مباراه امام منتخب موزمبيق، وفرص لحاقه بماتش جنوب افريقيا ممكن تبقى صعبه شويه، ولكن الكارثه دي امرها سهل ليها علاج. فتوح ممكن ينزل ويظبط الدنيا، وبيني وبينك انا شايف ان فتوح افضل اصلا. استنى بس لسه ما خلصتش. الكارثه الثانيه وهي ان المهاجم الاساسي لمنتخب مصر مصطفى محمد عنده شكوك حول وجود اصابه عنده، وممكن برضه هو كمان ما يلحقش ماتش جنوب افريقيا. هقول لك برضه الكارثه دي امرها سهل وليها علاج. ممكن مرموش يلعب راس حربه، ممكن صلاح يلعب راس حربه، ده غير كمان ان انت معاك اسامه فيصل على الدكه وصلاح محسن. يعني الكارثه دي امرها سهل. دي بقى الكارثه اللي مش سهله خالص وملهاش علاج ومش عارف هنعمل فيها ايه. زي ما احنا عارفين طبعا ان منتخب مصر هيلاعب منتخب جنوب افريقيا، الحارس الاساسي بتاع منتخب مصر اللي هيقف في الماتش ده هو كابتن محمد الشناوي. لحد كده الموضوع عادي خالص ما فيهوش اي مشكله. لو جينا ركزنا شويه هنلاقي ان منتخب جنوب افريقيا هو بالظبط كانك بتلعب صن داونز. اظن كده الرساله وصلت والموضوع بقى واضح. عندك لعيبه صن داونز ومحمد الشناوي حارس مرمى، يعني مش بعيد الشناوي يشيل له 5 تجوان من لعيبه جنوب افريقيا اللي هم لعيبه صن داونز اللي ادوا له 5 قبل كده مرتين. اسوأ من ده كله ان كل لعيبه جنوب افريقيا بتشوط من بعيد جدا، زي ما انا وانت عارفين ان الشناوي عنده مشكله شويه بس في ان هو يفرد ايده. او ممكن يعملوا للشناوي تمرين جديد، كابتن ابراهيم حسن يمسك الايد دي وكابتن حسام حسن يمسك الايد دي بتاع الشناوي ويشدوها الاثنين مع بعض على امل ان الاثنين يتفردوا في الماتش. نصيحتي للشناوي في كره تتشاط عليك في الدقيقه 30 ابوس ايدك اترمي عليها من دلوقتي. وانتوا بقى اكتبوا لي توقعاتكم في الكومنتات، مين هيكسب منتخب مصر ولا جنوب افريقيا؟ اكتبوا لي بسرعه.